السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتي، قناة Cuisine Roufi. ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. من هذا المنبر نقول لكم صحة رمضانكم، ان شاء الله ربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال يا ربي، وان شاء الله تصوموه بالصحة والهنا مع كامل la famille والعزاز عليكم. اليوم جيتكم ب recette اللي كامل نحبوها وتشبح لنا وتزهينا الطابله تاع رمضان. كيما راكم تشوفوا جبت لكم la recette تاع اللحم الحلو بطريقة جد سهلة وتاني كيوجد لكم rapidement. صدقوني يا البنات، يعني هاد الوصفة راهي تنقص عليكم العذاب، يعني تقدروا ديروه في le temps اللي تكونوا ديروا plusieurs plats en même temps. يعني سهلة سهلة au point ما تقدروش تيماجينيو شحال سهلة وطيب وتوجد بالخف. كيما راكم تشوفوا ال plat يهضر على روحو، يعني جا واحد الطاجين الحلو بزاف بزاف شباب. دوكا ديك قبل ما نبداو في الوصفة تاعنا نصلوا على سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ونبداو في les ingrédients. Alors للوصفه تاعنا واش رايحين نحتاجو؟ كيما راكم تشوفوا طاجين الحلو ولا اللحم الحلو يحب العينة يا البنات، المشيشه وزبيب وتانيك قرفه، ويحتاج تانيك السكر، ويحتاج تانيك السمن ولا الزبدة على حساب واش عندكم المتوفر. كيما راكم تشوفوا كانوا عندي حبيبات تاع العينة يا البنات، نقعتهم في ماء يكون دافي واحد نص ساعة هكذاك تكفي وبزياده. تانيك عندي المشيمشه مع الزبيب وتانيك القرفه. بالنسبة للسكر حندير نفس الكيله اللي حنديها تاع مشيمشه وزبيب bien sûr. هذاك le temps انا نوزن، قبل ما نوزن نغسل المشيمشه تاعي هي وزبيب نوزنهم. الميزان اللي يعطوه لي البنات هنا عطاتني 500 غرام، درت لها 500 غرام تاع السكر يا البنات. وكما شفتوا قلت لكم نحتاجو عود تاع القرفه ونحتاجو مغرفه تكون مقبنه تاع السمن يا البنات. انا درت سمن، اللي عندها زبدة دير زبدة normal، تجيكم تانيك بنينه وتعطي لكم نفس البنه. كيما راكم تشوفوا لهنايا نحط الكيله تاعي تاع السكر اللي فيها 500 غرام يا البنات، bien sûr نزيد عليها هذاك السمن يا البنات، وانا حندير لها العود تاع القرفه، و bien sûr ندير كيلتين تاع الماء. شوفوا البنات لهنا درت زوج كيلات تاع الماء، بصح انا حنزيد الماء، يعني مبدئيا ندير زوج كيلات تاع الماء ونشوف عيني يا ميزاني، فهمتوني؟ لهنايا نحطها فوق النار و bien sûr نخليها تغلي واحد 10 دقائق هكذاك حتى لين تغلي تغلي، يعني حتى تغلي لي مليح هذه وتولي لي شربات حوالي 10 minutes، ni moins ni plus، parce que ماناش حابين تتعسل لي بزاف، ماذا بيا تكون شربات. لهنايا بعد ما كنتم تشوفوا خدات لي ديك الغليه الاولانية، بعد ما حسبت لها 10 دقائق رحت جبت مشيمشة وزبيب يا البنات وقستهم عليها. كيما راكم تشوفوا لهنايا نعاود تانيك نحرك ونخليها ونغطيها ونخليها ثانيك تغلي لي حتى لوين شوفوا نحسب لها واحد ربع ساعة ونعاود نطلع عليها نتفقد القدرة تاعي. بعد ما نتفقدها بعد 10 دقائق نشوف كيفاش الحالة تاع الزبيب وتاع المشيمشة. في هذاك le temps اللي راهي تطيب لي هي، انا جبت العينة تاعي درتها في كسكاس، bien sûr نحيتها من هذاك الماء المنقوع وخليتها نشفت شوية، حطيتها فوق الكسكاس وخليتها تفور لي bien sûr. وفي هذاك le temps قلت لكم ما تغفلوش على القدرة تاعكم يا البنات، لازم تشوفوها وتفيريفيوها. هنا كما راكم تشوفوا بعد ما غلالي وتنفخوا لي كامل هذاك الزبيب وكامل زدت له عليه العينة كيما راكم تشوفوا هكذا. ولا هنا كيما راكم تشوفوا الجناب والطراف وكامل راهي تبان بلي عقدت لي la sauce تاعي، بمعناتها السكر هذاك تقال لي. نروح انايا في هاد le temps نزيد له مشربه واحدة اخرى يا البنات تاع الماء ونخليه يغلي في غرضو، فهمتوني؟ يعني ما تخافوش عادي، نزيد له مشربه ونغطي عليه ونخليه حتى يعاود يغلي لي هكذا. نهار اللي يغلي لي هكذا واش انا حنزيد عليه لهنايا؟ يعني خلاص c'est bon، كلش راهو طايب وراهو bien وهايل باش نطفي عليه برك. كيما راكم تشوفوا نروح نجيب 3 مغارف تاع عسل يكون ثقيل، عسل تاع الحانوت bien sûr، نزيد عليها 3 مغارف تانيك كبار يا البنات تاع مزهر باش يعطيني هذيك الريحة الشابة والهايله والبنينه، surtout في طاجين الحلو. على بالكم لحم الحلو يحب هذيك الريحة اللي تجي فيه مسكه تاع المزهر bien sûr. كيما شفتوني درت لهنايا في كاس هكذاتيك وحطيته وطفيت على القدرة، و bien sûr نحي لها البلاع كيما راكم تشوفوا ونخلوها حتى تبرد لي، فهمتوني؟. Voilà، بعد ما بردت لي نقدر دوكاتيك نسربيها وتانيك ناكلوها بالصحة والهنا. كيما راكم تشوفوا التربية تاعها راكم تعرفوا كامل، نديرو حبيبات تاع العينة مع حبيبات تاع المشيمشه، نسقوهم ب la sauce تاعها bien sûr الحلوة، وتانيك زبيب bien sûr حسب الرغبة. انا يا البنات كان عندي شحال هذا خدمت الحبيبات تاع التفاح، كان كاين تفاح هذاك اللي يجي شوية صغير اللي والم اللحم الحلو، كنت خدمته وحطيته في le congélateur، ودوكاتيك راني نخرج فيه واني نسخن مع اللحم الحلو. يعني كي نحب نحط لحم الحلو نخرج هذيك الحبيبات تاع التفاح على حساب واش نحتاج، نسخنو ندفيه مع اللحم الحلو ونسربيه كيما راكم تشوفوا. هذه هي الحبة تاع التفاح، قلت لكم كنت طيبتها من قبل وكانت في le congélateur، ومن بعديك خرجتهم واني نخدم بهم هكذا كيما راكم تشوفوا. صدقوني هاد اللحم الحلو يجي بزاف بزاف هايل. اذا حبيتوا تشوفوا الوصفة تاع باللحم الحلو مع هكا التفاح كيفاش يطيب، راني حطيتها لكم العام اللي فات، يعني تلقاوها في la chaîne تاعي ب les détails كيفاش نطيبوه بالتفاح. فهمتوني يا البنات؟ يعني الوصفة راهي grave سهلة وصدقوني توجد لكم بالخف، يعني انا ما امنتش كيفاش وجدتها rapidement. يعني وصفة tellement سهلة وتبعوا les étapes étape par étape تخرج لكم la classe وفي البنة ما نحكي لكمش. دوكا رانا لحقنا la fin تاع la vidéo تاعنا تاع اليوم، ان شاء الله تكون لاقت بكم الوصفة تاعنا تاع طاجين الحلو ولا اللحم الحلو. يعني صدقوني جا بزاف بنين وبزاف la classe. بالنسبة للبنات اللي راهم جدد معايا في القناة، ما تنساوش تابونيو la chaîne تاعي، بارطاجيو la vidéo وتخلوا لي j'aime، و bien sûr تخلوا لي un commentaire على كاش recette راكم حابيني نديرها لكم bien sûr. ودوكا ما عليا غير نقول لكم صحة فطوركم وصحة سحوركم، وتقبل الله منا ومنكم. سلام للوصفات القادمة.